عسلامة الناس الكل ومرحبا بكم. فما اللي يعرفني وفما اللي ما يعرفنيش. بالنسبة لي ما يعرفنيش، صافي توا عام وشهرين هكاك نعيش في كوريا. اما قبل ما نجي نعيش لكوريا جيت توريزم هكاك 3 فوا. برشا فيكم كي سو دوموند كيفاش نمشي لكوريا باقل سوم، كيفاش نمشي نعمل جو نتفرهد باقل سوم بوسيبل، وين نمشي، كيفاش نمشي، اسكو لازمني اللغه باش نمشي. فما برشا تساؤلات. ان فيت اليوم باش نعطيكم اون ديتاي، باش نجاوب لي كيسيون نتاعكم الكل اون ديتاي. خاطر فما برشا حاجات انا ديجا كي جيت اول مره لكوريا ما كنتش نعرفهم، فما برشا بلايص مزيانه ما كنتش نعرفهم، فما برشا بلايص رخيصه وين نعمل شوبينج ما كنتش نعرفهم. اليوم مش نحكي لكم على كل شيء، مي استناو الفيديو الجايه باش نعطيكم بلوس دو ديتاي. اغلى حاجه في الفواياج نتاعكم باش تكون البي، مالوغوزمون البي غاليه شويه. فما دي سيزون اغلى من لي سيزون الاخرين كيما الصيف ولا راس العام في الشتاء. اما فما زاد دي بروموسيون تعملهم اون جينيرال Emirates Airways، Qatar Airways، انفيرون كاين بالرسمي بروموسيون باهيه باش تكون 2 ملايين. اما اون جينيرال بي سومها غالي شويه، 2,500 2,700. اما ننصحكم بالرسمي باللي سيزون ما تجوش صيف، ما تجوش في الصيف. الصيف في كوريا سخون برشا، humidité incroyable، humide على الاخر، ياسر ندوه. دوكو ما تنجمش تتنفس بالرسمي، you can't تنجمش تتنفس. en général الصيف à éviter. سخانه، ندوه، مطر. خاطر الصيف لهنا في كوريا سيزون تاع المطر، وصب مطر برشا نون ستوب، كل نهار مطر. شتاء في كوريا بارد برشا، بارد ياسر بارد. اما ديما خير من الصيف على خاطر فما بوكو داكتيفيتي، وديما البرد اسهل من السخانه. اما صراحه ننصحكم زاده باش تجربوا الشتاء في كوريا، سي مانيفيك. اما ننصحكم بالرسمي وقت بخفي طقس مزيان محليه في كوريا باش يكون ما بين سبتمبر اكتوبر ونوفمبر. بالنسبه زاده ربيع في كوريا هكا، فما هكا برشا ورد ومحليه مزيان، الدنيا مزيانه لبرا. في الربيع في كوريا باش تكون باردة شوية، كمان باردة اما مش كيما يعني مش كيما ديسمبر. عندكم مارس افريل مي طقس مزيان. جوان ايفيتي تبدا المطر. غادي هكا فما هكا الدنيا مزينه محلاها. تنجموا تجوا في الوقت هذاك بالرسمي ننصحكم به برشا برشا. باهي انتي سي بون تو خذيت البي نتاعك، امورك سافا ماشي، وصلت لكوريا. كي وصلت لكوريا شنو لازم تعمل؟ اما قبل ما تمشي لكوريا، قبل ما توصل لكوريا تاخذ البي نتاعكم، فما برشا كي سو دوموند اللغه. كيفاش انا ما نعرفش نحكي كوري؟ كيفاش نمشي لكوريا وانا ما نعرفش نحكي كوري؟ كيفاش باش نتعامل مع العباد؟ كيفاش باش نمشي ونجي وانا ما نعرفش نحكي كوري؟ ان فيت ماكش باش تحقق فريمون برشا للكوريان، خاطر برشا عباد تعرف تحكي انجلي، حتى ما يعرفوش يحكوا انجلي باش يحاولوا معاكم ويحكوا معاكم. بالنسبه لي سيني لهنا ديريكسيون كل فما مكتوب الانجلي. سابواي المترو دي سيني ان انجلي موجودين. دونك ما كومش باش توحلوا برشا. مي انا ننصحكم فريمون قبل ما تجوا تعلموا البيزك ووردز باش تجوا لهنا او موا تنجم تحكي، تنجم تقولهم ميرسي، تنجم تقولهم هذه بقداش وهذه بقداش. فما حتى كل اجمه والاجوشي اللي هي مرا كبيره ومرا وراجل كبير، كي جي تاخذ من عندهم حاجه تقول له 감사합니다 يعني ميرسي. انتي كي تقول ماني جوسيا يعني اعطيني برشا باحترام بيان سور، اعطيني كونتيتي برشا، ولا هما يفرحوا او اجنبي ولا اجنبيه يحكوا اللغه نتاعنا ويزيدوا يعطوكم هكا دي سيرفيس ويعطوكم حاجات هكا كوم كادو.
دونك فريمون سا ايد بوكو اللي انت تعرف شويه هكا كوريان تتعامل معهم ويحسها هكا كيوت شويه هكا the foreigners هكا اجانب يعرفوا يحكوا لغتهم. دونك فريمون ننصحكم حتى شويه هكا كلمتين سا ايد بوكو. باهي انتي سي بون تعرف كلمات هكا كوريان قصة البي نتاعك وجاي لكوريا سي بون وصلت لكوريا وصلت المطار. هي انتي توا في المطار وباش تمشي لسيول تبعد ساعة ونص هكاكا فما برشا طرق باش تمشي بها لسيول اما فما حاجات غالية وفما حاجات رخيصة. لا ميثود الاولى اللي هي التاكسي سي شير يمكن 250 تونسية 200 تونسية ما نعرفش اكزاكتومون مي سي شير. فما ليموزين باس bus confort ça coûte environ 15,000 won. فما زادة اكسبرس ترين ترين رابيد برشا سريع يوصل في ساعة لسيول. ان فيت ما نيش مثبته بالسومه نتاعو بالضبط نحطه لكم السومه نتاعو ملوطه. فما زادة جوست السبواي نورمال سبواي هكاكا بون 2 اور يشد هكاكا ساعة ونص 2 اور سومو كيكا 5000 خاطر بعيدة. توا في وصلنا لسيول اما وين باش تسكن بيان سور هذا موضوع لازم بيان سور تحضروا قبل ما تمشي لكوريا. فما بليزيور شوا عندكم اير بي ان بي تلقوا فيها برشا اسوام سافا. عندكم $11 فما $15 باش تلقوا دي جيست هاوس. فما بليزيور جيست هاوس ماهيش غاليه $15 $20 هكاكا. مي فما زاده انتي مثلا جيت لكوريا بيان سور انا باش ننصحكم اذا شريت بي 2000 دينار enjoy it. دونك انتي خذيت ديجا بي غاليه دونك دو بريفيرونس اللي تبقى ان موا باسكو احنا توانسه عندنا الحق كان في 30 جور سون فيزا 30 يوم من غير فيزا. دونك احسن حاجه تجي تبقى شهر في كوريا. فما وان روم سي كو وان روم بيت وحده وان روم تلقوا فيها فرش الخزانه نتاعك الطاوله نتاعك يحطوا لك فريجيدير صغير فما زاد التواليت نتاعك. سينو فما ما ارخص اللي هي غوشي وان هي بيت صغيره برشا. باش نحط لكم ان اكزامبل تاع البيت. بيت صغيره ميني فريمون ميني على الاخر فيها فرش وجوست وين تحط دبشك كهو سي تو ما عندكش فما فريجيدير صغير زاده. بالنسبه للتواليت اون جينيرال التواليت متشاركه مع العباد اللي تسكن في الغوشي وان. مي سينو في هكاكا سافا كوتي في الشهر 200,000 كوريا. سينو تنجم تجي وتسكن بلاش. وي بلاش كيفاش با ان فيت فولونتيرينج اش تعمل. فما برشا دي جيست هاوس لهنا يلوجوا على عباد تتطوع. كيفاش تتطوع؟ تتطوع لي انتي 2 اور باغ جو هكاكا الويكاند. فما شكون يطلب منك في الويكاند زاده ولا فما شكون يطلب منك نهارين في الجمعه 3 ايام في الجمعه. اون فيت في الجيست هاوس تنظف شويه تلم تو راسومبل يعني الزبله تلم الزبله تحطها لبرا تتولى بالكاستمرز. فما شكون باش يعمل تشيك ان تعملهم تشيك ان اللي باش يعمل تشيك اوت تعمل تشيك اوت. مي اون روتور فري اكوموديشن يعطوك بيت بليش تسكن فيها بليش ويعطوك زاده ماكله يعني يعطوك فطور الصباح. بالنسبه للفلوس يا جماعه دو بريفيرونس ما تبدلوش فلوسكم في المطار. انتي كي توصل بدل حكايه 10,000 20,000 هكاكا ما يوصلك بون نقولوا 50,000 ما يوصلك لسيول وما ما عرفش باش تخلص اون كاش السكنه نتاعك ولا الماكله في نهارها. سينو خلي فلوسك دو بريفيرونس تتبدل في ميونغ دونغ. باش نعطيكم لادريس اكزاكت وين في ميونغ دونغ خاطر الدولار طايح برشا في المطار وفي ميونغ دونغ طالعه. دونك انتي باش تبدل في ميونغ دونغ باش تربح برشا.
باهي بالنسبة للعباد اللي أول حاجة يعملوها يمشوا ميونغدونغ شوبينغ وماكلة بنينة. صحيح براو الميونغدونغ، أما ننصحكم خلوا فلوسكم ما تعملوا الشوبينغ في ميونغدونغ. تحب تجرب زاد ستريت فود، en général ميونغدونغ غالية. بون كلامي هذا كل باش يكون بعد الكورونا فيروس، على خاطر الكورونا توا ما فماش ستريت فود. استناو حتى شكتو في الكورونا ومرحبا بكم في كوريا. بالنسبة تمشوا غادي فما بلايص أرخص برشا، فما بلايص تنجم تعمل فيها شوبينغ مزيان برشا، فما بلايص تنجم تجرب ستريت فود أقل سو، خاطر ميونغدونغ بلاصة توريستيك دوكو الأسوام نار يا حبيبي نار. اوكي دونك توا شوبينغ تايم. وين نمشو نعملو شوبينغ زعما؟ my favorite place, Express Bus Terminal. Express Bus Terminal c'est une station underground تحت لوطا، فما مول. المول رخيص بالكدا، رخيص باش رخيصة en général في les stations باش رخيصة، باش environ 5000 كورية، 10,000 كورية، كان غالية 25,000 كورية. اما en général c'est manon يعني 10,000 كورية 5,000 كورية. vous allez trouver vraiment كل شيء، باش تلقى باش تلقى صبابط، باش تلقى en fait كل شيء موجود. فما زادا كانغنام ستيشن انا جادوغ خاطر قريبتلي، دونك فما برشا عندي بوتيك سبيسيفيك غادي ديما نمشي لها، نلقى فيها برشا حاجات مزيانه. بالنسبه للبنات اللي تحب الفاشن استناو الاخر الفيديو باش نوريكم اوتفيت خديتهم من لي ستاسيون ما بين 10,000 و 5,000 كورية. نعطيكم السوم، نعطيكم دي زيكزامبل تاع دي اوتفيت من ستاسيون من كوريا. فما زادا ايهوا يونيفرسيتي ستيشن غادي باش زادا فريمون رخيصه كلها، باش خاطر ايهوا يونيفرسيتي نتاع بنات، دونك غادي باش رخيصه. زادت باش تنجموا تلقوا ستريت فود رخيص، ارخص من ميونغدونغ. يا جماعه الشوبينغ في كوريا رخيص، وي شوبينغ في كوريا رخيص. كانك باش تاخو مريول، سروال، جوب، شورت، صباط، اكسسوارات، en fait tout باش رخيص في كوريا. باش يكون من تشانون دي زاكسسوار، دي بوكل دوغي بتشانون، ماكسيموم غالي باش تكون او تشانون يعني باش مريول مانو تشانون 10,000 يعني تشانون هو الدينار الكوري، 5,000 او تشانون. باش يكون 10,000 5,000 صباط باش تلقوا دي بروموسيون، برشا دي بروموسيون باش تلقوا حتى ب 3,000 موجود صباط ب 3,000. زادا عندهم برشا 1+1 تاخو حاجة معاها حاجة بلاش، مريول مع مريول بلاش، سروال مع سروال بلاش. دونك il faut chercher تشوف منا ومنا، فما برشا دي بروموسيون. تحب توا تاخد دي سوفنير، تحب تاخد دي حاجات، فما دي اكسسوار، برشا حاجات كيوت. وين دايسو everyone. دايسو is paradise. دايسو بالنسبة لي أنا عالم آخر، أعز بلاصة تعجبني خاطر فريمون رخيصة وكل شيء محلاه وكيوت. كل مرة يعملوا عن تيم، ديما كل شيء كيوت، أي حاجة نحب عليها ديما موجودة في دايسو وبأقل سوم زيادة. توا في فيديو إن شاء الله بعد هذه نوريلكم فما في دايسو، شنو تنجموا تاخذوا من دايسو. فما ميك اب، فما ماكله، فما سناكس، فما دي اكسسوار، فما حاجات كيوت للدار، زينه. ان فيت كل شيء موجود في دايسو، كل شيء.
واغلى حاجه في دايسو 5000 كوريه، فما من 500 حتى يشكل 5000 كوريه. دونك فريمون استحفظوا على فلوسكم وقت اللي تمشوا دايسو. خاطر انا وين ندخل للدايسو I literally wanna buy everything. Literally I wanna buy everything. بالنسبة للماكلة فما الأسوام الكل، فما رخيص فما الغالي. تحب تاكل حاجة رخيصة تنجم تاخو رميان من الكونفينينس ستور باش تكلف 700 فرنك، 1200 و 500 كورية بيان سور، 1200 1500 كورية. تنجم تاخو معاه كيمباب في أسوام هكاكا 1000 كورية تشانان يعني. فما الاسوام الكل في الكونفينينس ستور برشا زاد عاملين دي بروموسيون 1+1 ولا 2+1، تاخو حاجه وتاخو الثانيه بلاش. دونك you can save money، تنجم تربح فلوسك بالطريقه هذيك. سينو تحب تاكل في ريستوران فما الاسوام، فما رخيص فما الغالي. تنجم تاكل كيمشي مثلا بوكمباب روز كوري ب5000 كورية، تلقى ب5000 10000 باهي. وين تنجم تاكل حاجة بنينة ورخيصة؟ باش نحكي لكم على البلايص اللي بيرسونالمون نحبهم برشا وديما نمشي لهم. the best of the best guys بيتزا مول. بيتزا مول c'est un buffet في حسب بيتزا مول بيتزا فيه دي بيتزا انواع واشكال دي بيتزا. فيه باستا برشا انواع تاع باستا كل مره. بون المنيو ديما يبدلوه، ديما يتبدل، اما ديما فما بيان سور بيتزا كل مره يجيبوا منيو جديد. فما ماكله كوريه كيما التوبوكي، كيما الاودينغ اللي هي فيش كيك. فما زادا برشا حاجات اخرى، تشيكن كوريان تشيكن فرايد تشيكن. فما الروز انواع اشكال الروز، فما سلاد، فما اون فيت المنيو معبي برشا. فما الديسير زادا، فما الجلاس، فما لي غاتو، فما الوافل، فما برشا حاجات في بيتزا مول. بالنسبه للبري سي فريمون با شير دو تو، ماهوش غالي جمله. سمو في وسط الجمعه يعني لانش تايم وقت الغداء. وقت الغداء سكوت 9900 يعني 10000 كورية، بريسك 10000 كورية. بالنسبة للدينر تايم العشاء والويكاند سكوت 14900. وديما في العشاء وفي الويكاند ديما فما حاجة زايدة، فما ان بلوس في المنيو يزيدوا برشا حاجات. ان فيت برسمي يا بوكو دو فما برشا حاجات بنية في بيتزا مول. دونك ننصحكم فريمون باش تمشوا في بيتزا مول. بالنسبة مادامني نحكي على لي بوفي في كوريا فما برشا دي بوفي. بالنسبة لي أنا نمبر 1 بيتزا مول. فما زادة دي بوفي تاع باربيكيو اللحم، سافا كوتي بلو شير. اللحم ما بين هكاك 19000 كورية، فما 18000 كورية. فما دي بوفي تاع ماكله كوريه زاده. فما دي بوفي تاع توبوكي اللي يحب التوبوكي. فما ساكوت هكاك 8500 ماكسيموم 10000 كوريه. تلقوا فيها زاده فرايد تشيكن، فيها برشا حاجات. فما دي بوفي تاع تشيكن مغرومين برشا باللي بوفي في كوريا. الاسوام فما الغالي ما اون جينيرال ماهمش غاليين برشا. موجودين زادا بارتو في سيول كيما بيتزا مول موجوده في برشا بلايص، في هونغداي سينشان. one of my favorite place اللي ديما نمشي لها اسمها يوغاني. فيها التكالبي يا جماعه اسيي سي بلي اسمها فريمون ياسر بنين برشا. تكالبي شنو هو التكالبي؟ حسب كيما ما تشوفوا في لهنا تصويره. فما الدجاج فيها تلقوا فيه التبوكي مع شويه تشيز، وفي الاخر هكا نجم تزيد الرايس. سينون فما بوكمباب في يوكاني بنين برشا. ساكوت بار بيرسون ساكوت 6000 كوريه. c'est pas vraiment cher ويعطوا كونتيتي باهيه. بنين سي اللي يحبوا ستريت فود
كيما قلت لكم فما ميوندونغ، اما ميوندونغ سي بلو شير، دونك بحذا ميوندونغ قريبه برشا ميوندونغ. نمديمون فيها ستريت فود رخيصه وبنينه. اون بلوس نجم تعملوا شوبينغ غادي. نمديمون ماركت ان فيت ستيل قديم شويه تراديشنال، تلقوا فيها برشا حاجات تراديسيونيل غادي. دونك دو زونا. سينون فما لي بوس والمترو. باش تركب في لي بوس والمترو دو بريفيرونس ما غير كاش، تعمل تي ماني كارت. انت كي توصل كوريا تعمل تي ماني كارت، tu la recherches فما دي ماشين في السبواي، ولا حتى كي تمشي الكونفينينس ستور تعطيه التي ماني كارد نتاعك وتقول لها ريشارج بليز، تحط فيها قد ما تحب. فما زاد ماشين في السبواي ستيشن وين تشارجي الكارت نتاعك تي ماني. والتي ماني كارت نجم تاخذها بيان سور من كونفينينس ستور، سافا كوتي 10000 5000. فما اسوام. بالنسبه للسوم السبواي اقل حاجه باش تكون السبواي كيما الباص دينار 1250 كورية. وين تزيد وين تبعد اكثر وين السوم يزيد اكثر 1350 1450. وين ديستانس اطول وين البري باش يكون اطول. مي انت باش تاخذ السبواي بعد باش تمشي تعمل ترانسفير للبوس، ولا من البوس تعمل ترانسفير للسبواي. ان فيت عندكم 30 مينوت ما بيناتهم في الترانسفير. مش باش تزيد فلوس. ترانسفير باش يكون باش يزيدوا جوست 50 فرنك كاهو. دونك ماكش باش تعاود تخلص من الاول جديد في الترانسفير. انت كي تدخل البوس عندك تي ماني كارت، tu vas taguer باش تسمع صوت تين، وبعد كي تجي زاده باش تهبط لازم tu vas taguer aussi une autre fois. tu tags la carte تين مرة أخرى. ما تنسيش باش تاغي الكارت نتاعك يجي هابط باش هكا باش تعمل ترانسفير للسبواي كيف باش ما ياخذوش عليك فلوس مره اخرى. بالنسبه لي زابليكاسيون جايز، فما دي زابليكاسيون باش تسحقوا لهم برشا لهنا في كوريا. جوجل ماب، انساو جوجل ماب، دون يوز جوجل ماب، ما تستعملوش جوجل ماب. راهي لهنا الكوريين ما يستعملوهاش. ما فيهاش، ما همش عاملين ميزاجور ان فيت باش تهزك للهاويه. دونك باش نعطيكم انا لا ليست دي زابليكاسيون اللي برشا باش تسحقوا لهم وباش يفيدوكم. فما لابليكاسيون كاكاو ماب، ou bien نيفر ماب. فيها كل شيء، فيها نجموا تلقوا الفود، convenience store، وين لي بنك، وين البوست اوفيس، تعطيك البلايص زاده، تعطيك ريفيو تاع الماكله، تعطيك برشا حاجات دي انفورماسيون. سينو بالنسبه لي زابليكاسيون هذوما اكيد فما برشا فيكم مش باش يعرفوا كيفاش يستعملوهم. دونك خلوا لي دي كومونتير كان تحبوني نعمل une autre vidéo نفسر لكم كيفاش تستعملوا لي زابليكاسيون هذوما. دونك فما كاكاو ماب، كاكاو مترو زاده. سينو الكاكاو ماب باش تعطيكم زاده تحطوا منين تحبوا تمشوا، باش تعطيكم باغ تاكسي كومبيان سا كوت، كان بالكرهبه قداش الدوري نتاعها، كان تمشوا ابيي، تمشوا على رجليكم قداش وكيفاش تمشوا. تعطيكم زاده كيفاش تركب من البوس، من السبواي، ولا زوز مع بعضهم الدوري، تحط وقتاش تحب تمشي. ان فيت باش تعطيكم كل شيء اون ديتاي. فما زاده الكاكاو تولك كيف احنا نقول نستعمل ماسنجر فيسبوك، هما يستعملوا في كاكاو تولك لهين في كوريا. دونك باش تحكي مع البروبريتير ولا الاير بي ام بي جيست هاوس وات ايفر، ولا تعرفت على دي كوريان تحب تولي فريندز، تحب تكون عندك صحاب كوريين. دونك دو بريفيرونس تكون عندك كاكاو تولك، خاطر لهنا اون جينيرال ما يسالوش برشا على النيميرو، ما يسالوش على الفيسبوك على انستغرام، باش يسألوك على الكاكاو تولك نتاعك. دونك كاكاو تولك سي بريفيرابل. فما ابليكاسيون اسمها كارت.
تانجل ماركت. في تانجل ماركت تنجموا تاخذوا برشا حاجات مستعملة. كنتي تحب تاخذ حاجة اوكازيون، تحب تاخذ تليفون مستعمل، تلوج منين نشري تليفون مستعمل مثلا بسوم باهي، تنجم تو ريشيرش على الكارت ابليكيشن. تحب زاد انتي عندك حاجة تحب تبيعها، زادا تتقابل فاس مع البيرسون وهاوينها تاخو اللي تحب عليه ولا تبيع زادا اللي تحب عليه. بيان سور فما دي زابليكاسيون اخرين يعاونوكم برشا لهنا في كوريا، اما لي زابليكاسيون هذوما باش يعاونوكم كي تبدا انت عايش في كوريا وعندك كارت بانكير كوريا والاي دي كارد نتاعك، كيما لي زابليكاسيون تاع البنك نتاعك، كونت بانكير نتاعك. فما دي زابليكاسيون كيما كوبان باش تعمل اوردر اونلاين، هذوما لازمك الاي دي كارد نتاعك الكوريا.